السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ في الفيديو النهاردة هكلمكم عن البرنامج المناسب لغسيل الفوط الجديدة وخاصة الأقطان. لو لسه أول مرة هتغسليها أو أول مرة هتستخدميها ما ينفعش خالص تتعاملي معاها معاملة الفوط اللي بتكون قديمة عندك أو مستخدمة، سواء كانت بيضة أو ملونة أو أي لون. مش هتفرق في اللون خالص، هتفرق بس في المكونات اللي احنا هنحطها في الغسالة وفي البرنامج كمان اللي احنا بنستخدمه في أول مرة. معايا فوط اول استخدام ليها هو الاستخدام دوت. مش باخدها استخدمها على طول، لازم بتعامل معاها الاول بطريقه مختلفه تماما، وايه المكونات اللي احنا هنعملها في الفوطه علشان خاطر ما تفقدش اللون بتاعها او لونها يتغير، وبعد كده نقدر نغسلها بالطريقه التقليديه اللي احنا بنغسل بيها اي فوط مستخدمه تانية. ما تنسيش اللايك، ولو اول مره بتزور القناه اشتركي وفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات الجديده. ويلا بينا على طول ندخل على موضوع الفيديو. دلوقتي هنغسل الفوط الجديدة مع بعض، وبعد كده هقول لكم ازاي نغسل الفوط المستخدمة او القديمة عندنا. طبعا ليها طريقة مختلفة خالص في العناية وفي كمان برامج الغسالة. الفوطة طبعا بتمسكيها بتفرديها بالشكل ده في الغسالة، وطبعا بتنفضيها كويس جدا لان الفوط الجديدة بتكون فيها وبرة من الخياطة او اي حاجة تراب حاجات زي كده، فبتنفضيها كويس جدا قبل ما بتدخليها الغسالة، وبعد كده بتعمليها بشكل مستقيم وبتدخليها. اما بالنسبه لكميه الفوط اللي انت هتحطيها فياريت لا تتجاوز 3 كيلو من حجم الغساله، او تلت حجم الغساله بمعنى اصح. ليه؟ لان الفوط طبعا زيها زي البطاطين، هي من الاقطان وبتشرب ميه كتيره جدا. ما تدخلوش الفوط القديمه مع الفوط الجديده. انا هنا هستخدم الاوكسي جل، ولو انت في اي بلد بره مصر والمنتج ده مش متوفر عندك تقدري تستخدمي اي منتج محلي. ونفتكر يا جماعه ان في مقاطعه على بعض المنتجات، فيا ريت نتجنبها ونستخدم اي مسحوق من المساحيق المتوفره عندنا في البلد اللي هي بتكون صناعه محليه. المهم انا هنا هستخدم مسحوق جل، تمام. خلينا متفقين ان احنا مش هنستخدم مع الفوط ابدا المسحوق اللي هو البودر. المسحوق البودر بيعمل على تكتل الانسجه بتاعه الفوطه، ده غير ان المسحوق البودر هو صديق الغساله، يعتبر من الحاجات اللي مش بتعمل تكلسات كتير جدا على حله الغساله الخارجيه، فانا بعتبره من الحاجات المفضله بالنسبه لي جدا في الغسيل. دي الكميه اللي انا هستخدمها. انا هنا حطيت حوالي نص الكوب. طبعا بنكون رصين الفوط في الغساله، فبنبتدي نحط الكوبايه بتاعتنا اللي فيها المسحوق الجل فوق الفوط. وطبعا الناس اللي بتستغرب جدا ان انا بحط الكوب ده في الغساله، هو ده طريقه الاستخدام بتاعته الصحيحه. ما بنحطش المسحوق الجل في الادراج بتاعه الغساله، الادراج فقط للمسحوق اللي هو البودر وكمان للمنعم او للزهره، تمام. بعد كده شغلت الغساله وهبتدي اغسل على البرنامج بتاع الانتنسيف او اللي هو الغسيل المكثف 60 دقيقه. ليه هنغسل على البرنامج ده؟ سبق وقلت لكم ان ده برنامج الغسيل اليومي بتاعي، بفضله هو وملابس مختلطة. وبعد كده هنزل بالحرارة لغاية 20، وممكن تلغيها خالص في أول غسلة للفوط. وزي ما انتوا شايفين عملت العصر على 800 وشغلت الغسالة. وهبتدي دلوقتي افتح الدرج بتاع المسحوق، هنزل بشوية من المسحوق الجل برضو في الدرج بتاع المنعم، لان انا مش عايزة احط منعم برضو في اول غسلة، احنا هنحط المنعم في تاني غسلة. دلوقتي انا حطيت المسحوق الجل، هبتدي انزل كمان بحوالي 3 معالق كبار من الخل. انا عارفه ان في حد دلوقتي هيسالني انت ليه ما استخدمتيش برنامج الاقطان مع الفوط. عايزه اقول لكم ان احنا هنستخدم برنامج الاقطان لكن مع الفوط المستخدمه مسبقا، وليها طريقه تنظيف مخصوصه وطبعا خلطه كمان مخصوصه هقول لكم عليها في الفيديو الجاي باذن الله. هنا الغساله هتبدا تسحب الميه بتاعتها، وهتلاحظوا ان في ميه طبعا في الدرج الكبير لان البرنامج ده ما فيهوش اي غسله تحضيريه. هنبتدي بقى في المرحله دي ننزل بحوالي كوبايه من بتاعه الشاي من الخل. ليه الخل؟ الخل علشان يحافظ على النسيج بتاع الفوطة، وكمان عشان يحافظ على اللون ويثبت لنا اللون بعد كده، حتى لو بعد كده استخدمنا درجات حرارة عالية توصل للغليان فما تخافيش خالص، الألوان مش هتتأثر. غير كده كمان علشان التعقيم، عايزة أقول لكم إن الخل ده كمان بيعتبر بديل للمنعم حلو جدا. احنا في الوقت ده مش هنستخدم أصلا منعم، يعني انتوا لو تلاحظوا انا حطيت في الدرج بتاع المنعم كميه بسيطه جدا حوالي معلقه صغيره من المسحوق الجل، وبرده كملت عليها بالخل. والجميل في الموضوع ان مش بيكون ليه اي اثر خالص في الغسيل. من اجمل صفات الخل زي ما قلت لكم ان هو يعتبر بديل للمنعم، يعني ما بيخليش الانسجه بتاعه الخيوط تلبت في بعضها او تشبك في بعضها او نلاقيها بعد كده زي ما بيقولوا مكتكته. طبعا ما نكترش المسحوق اللي احنا بنحطه، زي ما انتم شايفين انا حطيت بس نص الكوبايه من الصابون. شوفوا كميه الصابون عامله ازاي على البلوره، وشوفوا كمان كميه الميه في صابون عامله ازاي. فطبعا كفايه قوي. كمان انا مش حاطه فوط كتير، هم 4 فوط بس، لكن زي ما قلت لك انت تقدري تحطي لغايه تلت الغساله من الفوط. تلت الغساله اللي هو لو غسلتك 9 كيلو ممكن تحطي 3 كيلو من الفوط. هستنى خالص لما البرنامج يقف، وبعد كده هطلعهم علشان انشرهم في الشمس. وعلى فكره كنت اقدر استخدم البرنامج اللي هو بتاع غسيل سريع لمده 30 دقيقه في غسل الفوط
لكن انا استخدمت البرنامج ده مع اني يعتبر لغيت الحراره، عاملاها على 20 زي ما انتم عارفين، علشان خاطر اعطي اكبر وقت للفوط ان هي تتغسل في الغساله. تعالوا بقى نشوف شكل الفوط خارجه ازاي من الغساله. شايفين الالوان بتاعتها ما اتاثرتش خالص بالغسيل اللي احنا عملناه فيها، وكمان الانسجه بتاعت الفوطه نفسها مش ملبده او ماسكه ببعضها او خشنه، لا خارجه طبعا بنفس الماتيريال اللي احنا دخلناه بيها. ودي كده الفوط بعد ما نشرتها في الشمس ونشفت خالص. بصوا شكل الانسجه بتاعتها عامله ازاي. عايزه اقول لكم تاني ان الخل من افضل الحاجات اللي ممكن تستخدميها كمنعم في الغساله، يعني تقدري تستخدميه في الملابس، في الفوط، في الملايات، في اي حاجه. هيطلع لك الغسيل من الغساله ريحته كده فريش، وهتحسي كمان بنعومه كده في الملابس، والريحه بتكون نفس ريحه المسحوق الجل اللي انت بتحطيه. اما بالنسبه للفوط القديمه والمستخدمه مسبقا وبقالها فتره طويله عندك، هنغسلها مع بعض في الفيديو الجاي، وهقول لكم الخلطه البسيطه اللي انا بستخدمها وبتطلع لي الفوط بتاعتي زي الفل، والانسجه بتاعتها مش ملبده، وبالعكس بتكون كانها طالعه جديده من الغساله. لو استفدتي من الفيديو ما تنسيش اللايك، واستنوني في الفيديو الجاي، ومع السلامه.